أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. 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 اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم كن وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرزك توعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. हदीस के सर के फराइज अंजाम देता हूँ अपनी तरफ से, अपने घर वालों की तरफ से, हैदरी पिलग्राम्स ट्रैवल टूर्स की जानिब से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। عن جابر بن عبد الله الأنصاري عن فاطمة الزهراء عليه السلام بنت رسول الله قال سمت فاطمة أنها قالت دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني أجد في بدن الزوف فقلت له عزك بالله أبدا من الزوف فقال يا فاطمة أيديني بالكساء اليماني فغطيته به فأتيته بالكساء اليماني فغطيته به وصرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلالو كأنه البدر في ليلة التمام وكماله. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. فما كانت إلا ساعة وإذا بولد الحسين قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنه رائحة جد رسول الله فقلت نعم إن جدك دعت الكسو فأقبل حسن نحو الكسو فقال السلام عليك يا جده يا رسول الله يتأذن لي أن أدخل معك دعت الكسو فقال وعليك السلام يا ولدي وصاحب حوزي قد أذنت لك فذكر معه دعت الكسو وما كانت إلا ساعة وإذا بولد الحسين قد أقبل فقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال لي يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنه رائحة جد رسول الله فقلت نعم إن جدك واقيك تحت الكساء ودنا الحسين نحو الكساء فقال السلام عليك يا جد والسلام عليك من الأقطار يتأذن لي أدخل معك تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي قد أذنت لك فذكر معهم تحت الكساء فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب
فقال السلام عليك يا بنت رسول الله، فقلت وعليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين. فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنه رائحة أخي وابن عمي رسول الله. فقلت نعم ها مع ولديك بعد الكساء. فأقبل علي نحو الكساء فقال السلام عليك يا رسول الله، أتأذنني أن أكون معكم بعد الكساء؟ قال له عليك السلام يا أخي ويا وسي وخليفتي والسائب له قد أذنت لك. فدخل علي بعد الكساء ثم أتيت معه الكساء فقلت السلام عليك يا أبا ويا رسول الله، أتأذنني أن أكون معك بعد الكساء؟ قال وعليك السلام يا بنتي ويا بدحتي قد أذنت لك. فدخل تحت الكساء فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء قضى بي رسول الله بترني في الكساء معه بيده اليمان إلى السماء. فقال اللهم إني هؤلاء أهل بيتي وخاصة محابتي، لحمهم لحمي ودمهم دمي، يؤلم لما يؤلمهم ويحزن لما يحزنهم، ولا حرما لمن حاربهم وسلما لمن سالمهم وعدو لمن آداهم ومحب لمن أحبه منهم مني وأنا منهم. وأجل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي، ولا يعذب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. فقال الله عز وجل ملائكته ويسكون السماوات هي ما بلغت السماء مبنية ولا الأرض مدية ولا قمر منيرا ولا شمس مزيدا ولا فلكا يدور ولا بحرا يدري إلا فلكا يسري إلا بمحبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال آمين جبرائيل يا ربي من تحت الكساء. فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة بعد الرسالة هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. فقال جبرائيل يا ربي أتأذن لي أن أعبد إلى الأرض أكون معهم سادسا؟ فقال الله نعم قد أذنت لك. فهبط الأمين جبرائيل فقال السلام عليك يا رسول الله. علي لا يقرق السلام عليك ويفسق بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت السماء مبنية ولا أرض مدية ولا قمر منيرا ولا شمس مزيدة ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم محبتكم قد أذن لي أدخل معكم فعلا تأذنوا لي يا رسول الله. فقال رسول الله وعليك السلام يا أمينه والله إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء فقال لي أبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس على البيت ويطهركم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. فقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله. فقال النبي صلى الله عليه وآله والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نبيا ما ذكر قبرنا هذا في محضر المواقع أهل الأرض وفيهم جميع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلا أن يتفرقوا. فقال علي عليه السلام وإذا والله فزنا وفعلوا شيعتنا ورب الكعبة. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. فقال أبي رسول الله صلى الله عليه وآله والذين بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محبر المهابة على الأرض وفيهم جميع من شيعتنا ومحبين وفيهم محموم إلا وفرج الله همه ولا مغموم إلا وكشف الله همه ولا تعلم حاجة إلا قضى الله حاجته. فقال علي عليه السلام وإذا والله فزنا وسعدنا وكذلك أشياءنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين. السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين. السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين. اللهم صل على محمد وآل محمد. मोमिन कराम, एक मरतबा सूरह अलहम, 3 दफा सूरह इखलास, शुहदाए मिल्लत जाफरिया और अपने अपने तमाम मोमिन को शामिल कर लीजिएगा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अर्रहमानिर रहीम। मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ुल हुवल्लाहु अहद। अल्लाहुस समद। लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ुल हुवल्लाहु अहद। अल्लाहुस समद। लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ुल हुवल्लाहु अहद। अल्लाहुस समद। लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व मुहम्मद।